راك تشوف في هذا ال badge، هذا ال badge تاعي انا نتاع امازون. شفت كي تبدا تخدم مع امازون، شوفور تاع كاميونات chez Amazon، يديروا لك badge كيما هذا، والكاميو نتاع ال société يخلوه عندك les jours اللي تخدمهم. وكاين des sociétés ما يخلوش عندك ال camion les jours اللي ما تخدمهم، صافي انت عندك 2 jours ما تخدمهم. اذا راك باغي نتايا تسيي هاد الخدمة ولازم لك ما تخافش خويا العزيز هكذا، وما تسقسينيش تقول لي باش نخدم، parce que اي حاجة راني نهضرها هنايا خويا العزيز راك راح تخدمها بالامانة تاعك. انت l'essentiel على بالك بلي بالامانه. السلام عليكم. موراكم حتى تخدموا كاع خوتي، قسما بالله. l'essentiel شوف، تدخل في Indeed هذيك l'application ولا في ال site تاعهم، دوك نحط لك هنايا. شوف، ما يسحقوا ni expérience ni والو. نوري لك زوج صوالح باش تخدم معاهم. الحاجة الاولى، تقدر تحط ال CV تاعك تما ودير لهم باللي نتايا عندك ال permis في 5 سنين ولا في 6 سنين نتايا من اللي جايبو، يقبلوك direct. l'essentiel l'expérience نتاعك مع امازون، تكون تعرف تسوق. شوف، التعب ما نكذبش عليك خويا العزيز، فيها التعب شويه، mais معليش، تاتانيك لازم لك تكون sérieux خويا العزيز، parce que Amazon راك تعرف يفيريفي وصوالح، ماشي يفيريفيو لك صوالحك، يفيريفيو الخدمة اللي راك تخدمها، parce que يديروا لك période d'essai الاولى، après يديروا لك contrat CDI indéterminé، تقدر تكري بيها، تقدر دير بها كاع صوالح. والحاجة المليحه اللي تساعدك خويا العزيز، انت même تكون ساكن في les banlieues وتخدم معاهم، ال camion toujours يريح عندك وما تخاف ما والو خويا العزيز. ما تركبش معاك الناس واللي ياك على بالك اللي راح يدير لك المشاكل ومنا، غير ما كان لا تركبوا معاك باش ما تطبعش روحك للمشاكل وانت déjà راك بلا اوراق وتسوق هكذا خويا العزيز. والحاجة ال deuxième باش تدبر فيها خدمة بلا هادي Indeed وبلا ال site تاعهم، وين راك ساكن نتايا كاع فيهم les dépôts Amazon هكذا خويا، في كاع البلدان. تروح للانجليز تلقى امازون هكذا خويا، اكتب dépôt Amazon، كي توصل لل dépôt تاع امازون تلقى العرب، سقسيهم، قول لهم وين جاية ال point de rendez-vous هكذا خويا. هذه ال point de rendez-vous للشوافره كاع يجوا الصباح يريحوا فيها ويكونوا الشيفان تما و les dispatcheurs. اي واحد تقول له راني باغي ندخل نخدم، capable في هذيك ال journée يدخلك خويا العزيز، و capable يعطي لك rendez-vous تاع formation تاع 2 jours. انا déjà راني داير formation خويا معاهم، سهلة مالا خو، ما تعرفش يوروا لك الناس اللي تماك هكذا. خوتي، partagez هاد la vidéo خويا، واذا عجبك دير j'aime و commentaire، وان شاء الله تخدموا كاع خويا العزيز، ومازال الخير للقدام هكذا خوتي. السلام عليكم.